ازيكم حبايبي؟ ايه رأيكم النهاردة نعمل تحلية بسيطة بالعجوة وبالسمسم والشوكولاتة. حاجة بسيطة وفي نفس الوقت جميلة وسهلة التحضير وشكلها كده فخم للتقديم. بجد يعني ممكن ما تكملش معاكي 10 دقايق في عملها. ايه رأيك؟ تعالي نجرب ان احنا نعملها مع بعض وتشوفي طريقتها ازاي وجميلة ازاي. اول حاجة انت هتجيبي فول سوداني وهنطحنه مع بعض في المطحنة لحد ما نخليه ناعم بحجم كده، يعني زي البسكوت كده. لما تطحنيه هنخليه ناعم خالص لحد ما نتأكد ان هو اتطحن كويس. هحطه على جنب علشان ابتدي اكمل بقية المكونات زي ما انت شايفة كده. بعد كده عندي البلح العجوة او التمر، ده كمان يعني هطحنه برضو في المطحنة عشان اخليه زي العجينة كده وسلس في التشكيل. يبقى انا كده طحنت الفول السوداني وطحنت العجوة او البلح اللي هو بتاع العجوة، واحط الاتنين على بعض واحاول ان انا اضمهم، ان انا اعجنهم مع بعض زي ما انت شايفة بالطريقة كده. بحاول الم العجينة واحاول ان انا، او يعني مش العجينة، يعتبر الفول السوداني يعني مع البلح لحد ما اعملها كده كورة واتأكد ان هي بقت كويسة كده. هبتدي ان انا اشكلها زي رول كده كبير. بس قبل ما اشكلها هجيب معايا السمسم، والسمسم هو ابيض. احاول ان انا احطه في طاسة واخلي على نار هادية يكون اللون الذهبي زي ما انت شايفة كده. وهبتدي ان انا الف فيه الكويرات بتاعة الفول مع البلح وامشيها على السمسم زي ما انت شايفة بالطريقة كده. وهعملها رول كبير وطويل علشان ابتدي اشكلها. طبعا التشكيل ده حسب ذوقك انت وزي الطريقة اللي انت تختاريها، بس يمكن انا استسهلت ابسط شيء، حاجة سريعة كده تحسيها شكلها زي ما تكون السمسمية اللي احنا عارفينها، لكن طبعا هي مش سمسمية، هي عجوة مع الفول السوداني. وعملنا رول زي كده. عندك اي عصاية صغنونة، عندك اي خشبة صغنونة، اي حاجة، حتى لو الظهر بتاع المعلقة. انا عايزة اعمل ممر كده في وسط العمود اللي احنا عملناه بتاع العجوة. طبعا انا هقولك ليه انا عملت المنظر ده، على اساس ان انا عايزة اعمل فيها تشكيلة، ما تبقاش رول بس، لا انا عايزة يبقى فيها شكل زي ما انت شايفة بالطريقة دي كده. نجيب بعد كده بقى الشوكولاتة البيضة والشوكولاتة العادية اللي هي البني، وهنسيحهم علشان نبتدي نشكل بيهم زي ما انت شايفة بالطريقة كده. سيحنا الشوكولاتة البيضة على حمام مائي، يعني مية مغلية. وكمان الشوكولاتة العادية برضو هنحطها في كيس ونغلفها كويس ونحطها في مية سخنة علشان تسيح، او على البخار، او يعني الحاجة اللي انت تقدري تسيحي بيها الشوكولاتات. عندي دلوقتي الشوكولاتة البيضة والشوكولاتة العادية، وهنبتدي بقى نشكل وتشوفي هنشكل ازاي. تشكيلة بسيطة وجميلة ورقيقة وبتسعفك يعني ان انت تزوقي بيها بسرعة ومتاخدش معاكي وقت زي ما انت شايفة بالطريقة دي. قد ايه جميلة وبسيطة وسهلة، يعني متاخدش معاكي وقت. هيكون معايا بعد كده بعد ما اخلص الشوكولاتة البيضة، طبعا برضو مسيحة معايا الشوكولاتة العادية، وهبتدي ان انا اعمل خطوط بسيطة من فوق زي ما قلتلك. يعني مش هنعمل اشكال صعبة، لا اشكال ان انت تقدري تزوقيها كده سريعة، ونمشي بيها بخط كده في النص عشان ندي شكل زي السامبوكسة كده، او يعني اشكال مختلفة زي ما انت عايزة. يعني هسيبها لحد ما تنشف او حد ما تجف الشوكولاتة كده ويبقى ماسكة نفسها، ونبتدي بعد كده نقطعها، وهوريكي ازاي نقطعها دلوقتي. بجد بجد يعني انا بقولك جربيها مش هتندمي. اولا سهلة وسريعة ومكوناتها بسيطة وفي نفس الوقت جميلة جدا ومبتاخدش معاكي وقت. اتمنى بجد تعجبك، ولو عجبتك جربيها واكتبي لي في التعليقات،
واتمنى ان انتي تقولي لي ايه رايك فيها، واشوفك في الفيديو الجاي. باي باي، مع احلى تحليه وابسط تحليه هتشوفيها، واشوفك في الفيديو الجاي. باي باي.